تدري، ما كنت متخيلة هيك راح أكون مرتاحة وياك. هو صح راتبك على قد الحال ويا دوب يوصلنا نهاية الشهر، نقضيها بيض وطماطم، بس مرتاحة الحمد لله. الف الحمد لله حبيبتي. اصبر عليه كم شهر بس يطلع تعييني، والله العظيم لا اعيشك ايام ما شايفتها بحياتك. محتاجة 50,000 داني. شكو متزوجة انت؟ لعدكم يومية جاية ماخذة مني فلوس. راح انطيك ال50، بس فكري يا بنتي قبل ما يجيكم طفل. الو، ها انتي وين؟ شنو يومية بدولة؟ ها، شعبالك؟ اي، بالقوة نحصلك. لعد اني مثلك فقر يقشمرك بوردة كل اسبوع؟ حبيبتي، أنا أحبك والحب كلش كافي. غير انتي رفضتي ذاك الطاق على مود هذا الفقر. هود، يلا روحي روحي. انت عبالك ناسي الورده مال هذا الاسبوع؟ لا، جبت لك اياها قبل ما اروح للشغل. شكرا يوسف. ها حبيبتي، وين رايحة؟ أنا رايحة البيت أهلي، احتمال بعد ما أقدر أكمل وياك، أرجوك افهمني. مع السلامة. والله استعجلتي يا نور، وجيت افرحك بتعييني وراح نعيش الحياة اللي احنا نريدها. حرامات.